من مال الله ساعدوني في سبيل الله، ساعدوني. اما انا عيمي نعمي خلى عليه ويورق لي. انا قلت لابويا وشرت عليه يشتري لي مشتمل والباقي عليه. اما انا عيمي. هلو ابن عيمه. هلو. شلونك؟ هلا بيك. هلا، قل لي هذا manifest لو ارقام؟ لا manifest. زين، هذا اذا انا يمنى لو يسرى؟ لا، اثنين يمين واثنين يسر. ما يتحول؟ لا، ما يتحول. اقول لك جابك هنا يابا. شنو؟ جابك هنا. انت جابك هنا. بابا هذا مكاني. هذا مكاني يوميا، انا والحبيب هنا واقفين. شنو انت والحبيب؟ اخي ما يحق لك تجد هنا. ليش يابا ما يحق لي الشد هنا؟ انت شنو عندك اجازه ممارسة مهنة؟ طبعا عندي اجازه ممارسة مهنة وموقعها على chief وخاتمها لي بعد. موقع على chief؟ اي نعم. يا chief، chief مال رقي؟ لا، مال بطيخ. شنو القاع مال خلفك انت؟ اخي ما يحق لك تجد هنا. ليش يابا ما يحق لي؟ بابا انت دافع سرقه فليه؟ سرقه فليه شنو؟ دوام من هنا من 8 ل 4 العصر. وانا من 4 العصر ل 8 بالليل. بابا شلون شغله ويا هسه انت لزقت بهالمكان ما يحق لك تجدي بابا. ليش ما يحق لي؟ هاي امتيازات. شو امتيازات يابا؟ لازم كل مجدي يحسن السلوك والسمعة. شلون؟ اي لا شنو؟ انا محسن السلوك والسمعة ما شاء الله، سمعتي طاشه بالولايه. اشو انت تحكي متلنك فوقها انت بالراشي؟ لا راشي ولا دبس، لا تصير براسي، تمشي من امشي. ها؟ دفعتني؟ ايه. والله عيدها؟ هاي منا. صدق؟ اقول لك ما تاخذ لك الراشدي؟ هذا الراشدي. صدق كذي؟ هم زين منا، طبعا لو منا انا كان تلت فيك. هذا المنا. صدق كذي؟ لك بسيطة، طبعا انت علي بسيطة. فد مرة اخذ لك شلاق. هذا شلاق. شنو ذاك؟ حاول لك تعبت. بسيطة. شفتني تعبت؟ ايه. وشفتني بعدي. ها؟ بعدك. بسيطة. دخل اوصل البيت. شو اسوي؟ اغسل وانام، وين اروح؟ عبالي احسن شيء. شنو؟ نتفق الجلاوه بالنص. شلون يعني؟ يعني اذا جدينا الدينار إيه؟ 750 لي و250 لي. يا طاخ ليش لازم 250 لي؟ مو انا طول منك. اها. ها شنو؟ شرطه. شرطه؟ نعال.